ماشي الدراهم كلش في الدنيا. مدام حفر القبر يحفر لقبرك ب 800,000. غنقولها لك، اخر رحله ليك في الحياة تسوى 800 تاع القبر، وتسوى 400,000 ولا 500,000 تاع الكفن، بلا الغسالة اللي يدي 200,000 300 شي اللي كتبها لها ربي، بلا الكريه تاع اللوطو اللي تديك المقبرة. عندك 800,000 تاع القبر، عندك 500,000 تاع الكفن، عندك 400 500 تاع الغسال، وعندك 400 500 تاع اللوطو اللي تديك للقبر. هلا ماشي الدراهم كلش في الدنيا. اخر رحله ليك في الحياة فيها 4 ملايين 5 ملايين. قالت لك ماشي الدراهم كلش في الحياة. سيري قودي غادي كاينه، روحي روحي. انا خلعت الكفن، انا jamais كانت عندي فكرة بلي الكفن يتباع. يبان الكفن يتباع مدام، حق ربي. وتاع المراة غالي على تاع الراجل، خاطرش تاع المراة فيها مقاطع بزاف، تاع الراجل باقي تيجي غير زوج شرميطات كبار، تاع المراة يبا يجي فيه 3 ولا 4. تجي اللي تغطي العانة واللي تغطي الكرعين، ويجي واحد داير كستيك تاع التريكو، من بعد كاين يجي اللي يغطي الراس، ومن بعد كاينه ايه. قلت لك الدراهم ماشي كلش في الدنيا. مالا كيموتي يرموك في غابه، ياكلوك الذيابه وياكلوك الفيران. قالت لك ماشي الدراهم كلش في الدنيا.